أهلا بيك يا صديقي. قبل ما نبدأ الفيلم أحب أفكرك إنك تصلي على النبي وتعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة علشان تتابع فيديوهاتنا الجديدة أول بأول. وبدون ما أطول عليكم يلا نبدأ. بيبتدي فيلمنا مع سميث وهو قاعد بالليل وبياكل جزر أكلته المفضلة، وفجأة بيشوف واحدة حامل ماشية في الطريق بسرعة كأنها خايفة من حاجة، وبتوصل بعدها عربية للمكان وفيها راجل بيفضل يزعق للست وبيرفع سلاحه عشان يخلص عليها، وساعتها بيقرر سميث يتدخل وبيفضل الشخص ده يقرب منها، فبيطلع مسدس عشان تقتله لكن بيكون معلق ولسه بيطلع السكينة عشان يقتلها. بيوقفوا سميث وبيرشق الجزرة في رقبته وهو بيخلص عليه، لكنه ما بيكونش لوحده وزمايله بيقتحموا المكان، فبياخد سميث المسدس وساعتها بيفضلوا يضربوا نار على الست بس بتلحق تستخبى. وقتها سميث بيبدأ يشتبك معاهم وبيضرب نار على علبة الزيت بتاع العربية واللي بيغرق المكان، وبيتزحلق عليه سميث بسرعة وبيبدأ يصطاد فيهم واحد ورا التاني لغاية ما بيقدر يتخلص منهم كلهم. وبعدها على طول بيولد الأم اللي هتولد قبل أوانها بسبب الرعب اللي شافته، لكن مجموعة تانية بتهجم عليه فبيشتبك معاهم وبيخرج البيبي في نفس الوقت، وبيكون نوع الجنين ولد، وبيقطع الحبل السري بطلقة من مسدسه. وفي اللحظة دي بيجي هيرتز الرئيس بتاعهم وبيحاول يضرب عليه نار، فبياخد سميث الأم وابنها وبيحطها في مكان مخفي في الوقت اللي بيقرب فيه هيرتز وبيمشي مع أثر الدم اللي على الأرض، لكن بيفاجئ سميث من وراه وبيخطف منه المسدس وبيسأله ليه عايز يقتلها، فبيفضل يتريق عليه وبيعرفوا إن المسدس اللي معاه عليه بصمة إلكترونية ومحدش يقدر يستخدمه غير صاحبه، وبيحاول يضرب على رجالته لكن فعلا ما بيقدرش يستخدمه، فبيضربه وبيهرب بسرعة وبيبدأوا يضربوا عليه نار، وساعتها بياخدوا الأم وبيهربوا للسطح، لكن بيتفاجئ انها اتصابت برصاصة خطيرة وبتموت، فبيسيبها عشان يهرب لكنه بيرجع تاني وبياخد الطفل معاه. ولما بيوصل للسطح ما بيكونش قدامه مهرب غير المبنى اللي قصاده، ولسه واحد من العصابة هيقتله بيرميه سميث بالمسدس في دماغه وبياخد السلاح بتاعه. وفي الوقت ده بيوصل هيرتز واللي معاه وبيبدأ تبادل ضرب نار بينهم، وبيضرب سميث اللوحات الإعلانية اللي بيستخبوا وراها عشان يعطلهم، وبعدها بيجري بأقصى سرعة وهو ماسك الولد وبينط من خلال الشباك في المبنى اللي قصاده. وبعدها بياخد هيرتز الضحية بعد ما بينضفوا المكان، وطبعا بيكون متضايق من رجالته جدا لانهم فشلوا في المهمه. وفي الوقت ده سميث بيفضل ماشي مع الولد وبيسميه اوليفر، وساعتها بيلاحظ ان فيه شخص بيراقبه، فبيروح بعدها لمحطه القطر وبيدخل الحمام وبيستنى الشخص ده، لكن فجاه بيقع منه المسدس في الميه فبيشيله وبيفكه عشان ينشفه. واول ما بيرجع يركبه بيوصل الراجل المكان وبيقول لسميث انه عايز الولد ومش جاي عشان يقتلهم. واول ما بيدخل مسدس سميث بيعلق وما بيضربش، وبيبدا الراجل يضرب عليه النار، فبيستخبى سميث بسرعه جوه الحمام وبيطفي النور وبيهجم عليه هو المرة دي، وبيفضل مثبته لغاية ما بيحط المسدس بتاعه تحت مجفف في الهواء وبيضرب عليه رصاص من جنبه عشان يخوفه، والشخص ما بيقدرش يعمل حاجة. وساعتها بياخد سميث أوليفر وبيهرب، وعلى الناحية التانية بيكون هيرتز في عربية وجنبه جثة الضحية، وده بيبين قد ايه هو بارد الدم ومستعد يعمل أي حاجة. ووقتها بيجيله اتصال بيعرفوا انهم رصدوا موقع سميث، وفعلا بيكون سميث وقتها وصل لحديقة عامة وبيحط أوليفر على مرجحة دوارة على أمل حد ياخده ويعتني بيه. ولسه بيمشي من المكان بتشوفه واحدة وبتروح عشان تاخده، وفجأة بتتضرب بالنار وبيكون هيرتز هو اللي ضربها، فبيطلع سميث مسدسه وبيفضل يضرب رصاص على حديد المرجيحة عشان تفضل تدور وما يعرفش يقتل أوليفر، وبيفضل يلف حوالين المرجيحة لغاية ما بيخطف أوليفر بسرعة وبيهرب وسط ذهول هيرتز من اللي شافه. وبعدها بيحط أوليفر في شنطة وبيروح بيها لواحدة كان على علاقة بيها اسمها دونا، وبيقول لها تاخد أوليفر عندها لمدة أسبوعين مقابل $5000، لكنها بترفض بسبب إنه يكون عمل مصيبة أو يكون خطفه، فبيعرض عليها تاخده ليلة واحدة مقابل الفلوس كلها، بس برضه بترفض، فبياخد الولد وبيمشي. وبعد شوية بيوصل هيرتز لمكان دونا، وهنا بنكتشف إنه مش مجرد رئيس عصابة ولكنه مرتبط بجماعة أكبر بتخليه يوصل لأي حاجة بسهولة. ولما بيسألها عن سميث بتقوله إنها تعرفه معرفة سطحية وما تعرفش هو فين، وساعتها بيبدأ يضرب نار في الأوضة عشان يهددها، بس برضه ما بتكونش عارفة حاجة. وفجأة بيقتحم سميث المكان وبيكون معاه مسدس واحد من رجالته بعد ما قتلهم بره، ولما بيهددوا هيرتز بيعرفوا سميث انه مسدسه فاضي، فبيضحك هيرتز وبيقول له ان المسدس اللي معاه مش هيعرف يستخدمه لانه ببصمه الكترونيه، لكن المره دي سميث بيفاجئه وبيطلع ايد مقطوعه من جنبه ودي هتبقى بتاعه الشخص صاحب المسدس، فبيجري هيرتز عشان يقتله، لكن سميث بيحط الصباع عشان يشغل البصمه وبيضربه طلقه في صدره وبيخلص عليه. وبعدها بياخد دونا عشان يهربوا من المكان، ولما بينزل الشارع بيروح ناحيه عربيه مركونه وبيكسر الازازه عشان يسرقها. وفي الوقت ده
بيعرف ان هيرتز ما ماتش لانه كان لابس قميص واقي من الرصاص، وبيتصل بالمساعد بتاعه عشان يجيله ويجهز اكبر عدد من الرجاله. ولما بيخرج بيشوف ازاز عربيه مكسور على الارض، وساعتها بيوصل للسواق وبيمشوا. وعلى الناحيه التانيه بيروح سميث لمحل البيع الاسلحه عشان يجهز نفسه من اي خطر، وبياخد دونا وبيروح بيت مهجور قريب، وده يبقى المكان اللي هو عايش فيه. وفي الوقت ده بيفضل هيرتز ماشي بالعربيه، وفجاه بيشوف عربيه ازازها مكسور قدام محل البيع الاسلحه، ووقتها بيعرف رجالته ان سميث اكيد في مكان قريب منها. وبيروح لسميث واللي بتطلب منه دونا انهم يسلموا الولد للشرطه، فبيرفض وبيقول لها انه هيموت قبل ما يوصلوا، وممكن اصلا يكون ليهم ضباط شرطه تبعهم. وبيشغل بعدها التلفزيون وبتيجي محطه عليها اغاني صوتها عاليه، ولما بيغير المحطه اوليفر بيبدا يعيط، فلما بيرجع للاغاني تاني بيسكت، وبيستغرب وقتها جدا من ردة فعله. وفي الوقت ده بيوصل هيرتز للبيت المهجور، وكأنه بيقرأ افكار سميث وعارف كل خطواته، وبيجهز الرجاله بتاعته وبيعرفهم ان النهارده يا قاتل يا مقتول، وانه ما ينفعش يفلت منهم المره دي. وبيبداوا يطلعوا فوق، واول واحد بيدخل بيقتله سميث على طول، وبتروح دونا بسرعه الاسانسير صغير يقدر ينزلها لتحت، وساعتها بتبدا معركه شرسه بينهم وبين سميث، واللي بقى يصطاد فيهم واحد ورا التاني، ولانه عارف البيت كويس فبقى يتحرك بسهوله وذكاء عشان يقدر يخلص عليهم. وفي الوقت ده بيطلع المجموعه التانيه، هو واحد بينزل بحبل من على السطح، فبيضربوا سميث بالنار وبيتشعلق في الحبل عشان ينزل. وفي نفس اللحظه دي بيبدا يصطادهم وهم طالعين على السلم بالرشاش زي العصافير، وبيبقى مصدوم لما بيشوف هيرتز وبيعرف انه لسه عايش، فبيضرب عليه نار، لكن هيرتز بيضرب طلقه على الحبل وبيتقطع، وساعتها بيقع سميث، ولكن من حسن حظه بيقع على جثه من شخص من العصابه. وبتروح له دونا بسرعه اللي كانت مستخبيه، وبيخرجوا بيحاولوا يخلوا هيرتز ما يشوفهمش، وبيخرج هيرتز ورجالته وراهم، وبيكون معاهم كلب بوليسي عشان يلاقيهم. واول ما سميث بيشوف الكلب بيستخبى بسرعه قبل ما يوصلوا، وبعدها على طول بيشم الكلب ريحه، فبيروح ناحيتها والكل بياخد حذره لا يكون سميث مستخبي. ولكن بيكتشف هيرتز ان الكلب كان شامم الحفاضه بتاعت اوليفر، وبذكاء بيسيبها سميث عشان يضحك عليهم، وبيكون هو هرب خلاص. وبعدها بيعرف دونا ان ام اوليفر اكيد كانت بتشتغل في نادي ليلي مختص بالاغاني الصاخبه، عشان كده لما اتولد الاغاني العاليه مش بتسبب له اي مشكله. فبيروح وقتها الاقرب نادي ليلي للمكان اللي اتقتلت فيه الام، وبيلاقي قدامه صناديق لحفاضات الاطفال، وساعتها بيستغرب اكتر. ولما بيسال صاحب المكان بيعرفوا انه مالك للمبنى، والدور العلوي كله متأجر لرجل اعمال، وانه دفع ايجار سنه بالكامل عشان محدش يطلع لفوق. وساعتها بيجبروا سميث انه ياخده لفوق ويفتح له باب المدخل، ولما بيدخلوا بيتصدموا لما بيشوفوا امهات ميتين. فبياكل سميث الجزره وبياخد صوره من على الارض اللي بيكون فيها ستات حوامل ومنها ام اوليفر. ولما بيدخلوا جوه اكتر بيشوف سميث الراجل اللي كان بيطارده في محطه القطر وكان بيكلم حد، وبيفهم من كلامه انه شغال في الخدمه السريه، ودي المسؤوله عن حمايه الشخصيات السياسيه المهمه، وكان بيبلغوا ان فيه ولد مفقود وقريب هيجيبوه. وساعتها ما بيكونش سامع خطوات سميث ودونا لانه بيتكلم والسماعه في ودنه، وبيكون الرجاله اللي باعتهم الشخص اللي بيكلمه لسه واصلين. وفي الوقت ده بيلاقي سميث اوضه عمليات اللي بيقوموا فيها بتوليد الستات، وبيشوف فيها عينات من النخاع العظمي اللي بياخدوه من الاطفال. وهناك بيكون واحد من العصابه بينظف مكان الجريمه، فبيلاقي حته جزره واقعه على الارض، فبيتسحب بالراحه لا يكون في حد دخل جوه. ولسه بيفتح الباب وبيدخل بيهجم عليه سميث وبيرشق الجزره في عينيه وبيقتله، وبيخرجوا من الناحيه التانيه. وبعد كده بيأجر سميث شقه صغيره بعد ما قام باكتر من مكالمه بره، وبيعرف دونا انه اكتشف انهم بيولدوا الستات عشان ياخدوا اجزاء من المولود لمصالح ناس تانيه مقابل ملايين. وبيقول لها انه بلغ اكتر من محطه تلفزيون، وكمان بلغ الشرطه من التليفون العمومي باللي حصل للستات الحوامل. وساعتها لما الموضوع ينتشر هيبقوا في امان اكتر. وبعد شويه بيتفاجئ سميث بمجموعه مسلحه بيقتحموا الشقه، فبيبدا تبادل ضرب نار شديد بينهم، وبيقدر يصطادهم كلهم ويخلص عليهم. وساعتها بيكتشف انه كلهم معاهم نوع مسدس واحد من شركه هامرسون، فبياخد دونا واوليفر وبيعرفها انه هيخلص الموضوع لوحده، وبيوديها للمتحف الحربي واللي بيكون قدامه دبابه كبيره، وبيقول لها انها تبات فيها لغايه بكره، وبيكون معاها اكل ليها والاوليفر، وبيديها مسدس تحسبا لاي حاجه. وفي اللحظه دي بيشوف ام بتزعل ابنها، فبيروح ويتخانق معاها عشان يشتت انتباه الناس قدام المتحف. وساعتها بتدخل جوه الدبابه من غير ما حد يشوفها، وبيروح بعدها لمقر شركه هامرسون وبيتسلل جواها. وفي الوقت ده بيكون هيرتز هناك مع السيد هامرسون مدير الشركه، ووقتها بيقول له هيرتز انه تواصل مع صديق ليه في مصلحه الهجره، واكتشف ان ابو سميث هاجر من بريطانيا لامريكا في الستينات، وكان شغال هناك في صناعه السلاح، وكان ليه ابن اسمه سميث واكيد ورث الصنعه منه، وعشان كده عنده خبره في استعمال السلاح. وبيأكد عليه هامرسون انه لازم يقتله هو والولد بسرعه. وطبعا كل ده بيكون سميث سامحهم، وبيروح بعدها وبيضرب مراقب الكاميرات وبيثبته من غير دوشه، وبياخد اكتر من سلاح وبيثبت مدافع رشاش على الحيطه وبيوصلهم بحبل. وبعدها بيتحرك بهدوء ولسه بيطلع راسه عشان يشوفهم
بيشوفهم بيتضرب عليه نار كتير جدا، وبعدها بيوقفهم هيرتز، ووقتها بنعرف انهم سابوه يتسلل لجوه عشان يعملوا له كمين. وبيبدأ هيرتز يقول له انه عارف مراته وابنه اتقتلوا ازاي لما كانوا قاعدين في المطعم، ومسلح مجنون فضل يضرب في الكل. وساعتها بنكتشف ليه سميث كان بيدافع عن اوليفر وامه باستماتة، وبيبدأ رجالة هامرسون يتحركوا ببطء اثناء ما هو بيتكلم عشان يحاوطوا سميث، لكن فجأة بيهجم عليهم سميث وبيقتلهم. وبيروح بعدها لأوضة المراقبة وبيستخدم الحبال المتوصلة بالزناد بتاعة الرشاشات، وبيبدأ يصطادهم واحد ورا التاني بكل ذكاء وهو شايفهم على الكاميرا ومن غير حتى ما يقرب منهم. وبيكمل طريقه ناحية البوابة وبيضرب أي حد في طريقه عشان يهرب تاني وسط ذهول وغضب هيرتز. وبيروح بعدها لدونا وبيعرف ان هامرسون هو اللي عايز يقتل اوليفر زي ما قتل الامهات في العيادة الخاصة. وفي اللحظة دي بيقرأ في الجورنال ان السيناتور رودليدج هو الأقرب للفوز بالانتخابات الرئاسية، وبيعرف دونا ان اهم حاجة في برنامجه هي منع انتشار السلاح بين الناس، وبكده اكتر واحد هيتضر هو هامرسون. وهنا بيبدأ يجمع الصورة وبيكتشف ان الراجل اللي كان بيطارده في محطة القطر مش بيشتغل عند هامرسون، وانما بيشتغل في حراسة رودليدج لانه بيكون من الخدمة السرية. وبيكتشف كمان ان هامرسون قتل الامهات عشان يمنع عينات النخاع العظمي عن رودليدج، لان الحارس بتاعه كان عايز ياخد الطفل مش يقتله. وبعدها بيخرجوا للطريق عشان يوصل دونا لمحطة الاتوبيس، لكن بيهجم عليهم فجأة عربية فيها مسلحين، فدونا بتهرب وهو بياخد اوليفر وبينط من على الكوبري على العربية بعد ما بيكسر ازازها بالرصاص وبيدورها بسرعة. وساعتها بيحصل مطاردة قوية على الطريق وبيفضلوا يضربوا عليه نار جامد جدا، وفجأة بيضرب فرامل وبيفتح باب العربية فبيخبط الراجل اللي بيضرب عليه وبيقع منه السلاح. فبيروح وبياخدوا سميث وبيخلص عليهم كلهم، لكن فجأة بتخبطوا عربية خبطة جامدة وبيقع منه اوليفر على الطريق، فبيروح عشان ياخده لكن ما بيعرفش، وبيفضلوا ساعتها يضربوا عليه نار بكل عنف، وبيضرب نار عليهم هو كمان وبيكسر ازاز عربيتهم وبيفك الحزام بسرعة. واول ما العربيتين بيخبطوا في بعض بيطير سميث جوه عربيتهم وبيصطادهم كلهم وبيخلص عليهم. وفي اللحظة دي بيظهر هيرتز وبيجري بعربيته عشان يدهس اوليفر، وفعلا بيعمل كده، ولكن الصدمة ان اوليفر اللي على الارض طلع دمية وقدر سميث يخدعهم كالعادة. وعلى الناحية التانية بتروح دونا عشان تاخد اوليفر ويخرجوا بره المدينة، وبيتصل بعدها سميث بمقر حملة السيناتور رودليدج وبيعرفهم ان عايز يكلم المسؤول عن حماية السيناتور، والمسؤول بيطلع الشخص اللي كان بيطارد سميث قبل كده، وبيعرفوا سميث انه عايز يقابل السيناتور، فبيقولوا ان هو كمان عايز يشوفه وممكن يتقابلوا بعد ساعتين من دلوقتي. وفعلا بعدها بيتقابلوا وبيطلع سميث على الطيارة عشان يشوف السيناتور، واللي بيلاقيه في حالة مرضية صعبة، وبيعرف وقتها ان كلامه صح بخصوص ارتباط السيناتور بعيادات الامهات الحوامل. ولكن فجأة هامرسون وهيرتز بيدخلوا عليهم، فبيخطف سميث مسدس من الحارس وبيهدد به السيناتور بعد ما اكتشف انه اتعمل له كمين. وبنعرف ان السيناتور عمل معاهم صفقة بانه يسمح بانتشار السلاح مقابل انهم يقفلوا على موضوع الامهات الحوامل ويسيبوه يكمل في موضوع عينات نخاع العظم عشان يتعالج. وطبعا بيكون سميث متضايق جدا بسبب الخيانة، فبيسحب السيناتور لورا وبيهدد بقتله لو حد قرب منه. وبعدها بينزل معاه لتحت في مخزن البضايع وبيقفل عليه من فوق وبيبدأ يربطه بالحبل وبيعرفوا انه هيقتلوه، وبكده الجمهور هيتعاطف معاه، والتشريعات اللي كان عايز يعملها واللي منها منع انتشار السلاح هيتوافق عليها بكل سهولة. وفعلا بيقتلوا سميث، واول ما هيرتز بيسمع الصوت بيضرب القفل بالنار، لكن لما بيفتحه بيلاقي ان جثة السيناتور مربوطة ومتوصلة بالباب ومش عارف يفتحه. وعلى الناحية التانية بينط سميث من الطيارة ومعاه الباراشوت، وساعتها بيروح وراه رجالة السيناتور وبتقوم معركة وتبادل ضرب نار في الجو، وبيقدر سميث يقضي عليهم وينجو بصعوبة. وبعد ما بينزل بالباراشوت بيكون مصاب وبيتحرك بصعوبة وبيدخل أقرب مكان موجود، وساعتها بيقع على الأرض وبيفقد وعيه. وبعد شوية بيفوق بيلاقي نفسه قدام هيرتز نفسه، وبياخدوه رجالته في مكان تابع ليهم. وعلى الناحية التانية بتوصل دونا مع اوليفر لمحطة الأتوبيس وبتستنى وصول سميث، وهناك بيرتاح هيرتز أخيرا بعد ما قبض على سميث، وبيمسك إيديه وبيسأله عن مكان دونا والولد، فبيرفض يجاوبه، وساعتها بيكسر صابع من صوابعه، ولما بيرفض تاني بيبدأ هيرتز يكسر صوابعه واحد ورا التاني، ووقتها بيصرخ سميث من الألم. ولما بييأس منه هيرتز بيجيب مشرط عشان يضربه في عينيه، ولما بيقرب منه بيضربه سميث بالروسية فالمشرط بيرشق في جبهته، فبيشيله وبيبدأ يضرب بيه كل رجالة هيرتز. ولسه هامرسون هيضربه بالنار بيمسك منه المسدس وبيضغط على الزناد وبيخلص عليه وبيهرب بسرعة، لكن بيقوم هيرتز وبيروح وراه، وساعتها بيحاول سميث يقتله بصعوبة لكن ما بيعرفش، وده عشان معظم صوابعه مكسورة. وبيفضل هيرتز يضحك ويتريق عليه، فبيتحرك سميث ببطء وبيروح يقعد جنب الدفاية، وبيروح وراه هيرتز وبيبدأ يتكلم بكل شماتة، لكن بيقول له سميث انه عايز يوري له حاجة، فبيفتح ايديه وبيكون بين صوابعه طلقات رصاص وبيحط ايديه في النار، فالطلقات بتتضرب في هيرتز وبتوقعه على الارض. وبياخد سميث بعدها المسدس اللي مخبيه في رجليه، وقبل ما بيخرج بيقوم هيرتز وبيحاول يقتله، لكن سميث بيحرك صوابعه بصعوبة وبيضرب عليه طلقة النهاية وبيسيب المكان.
وفي الليل بيروح لمحطة الأتوبيس، وطبعا بتكون دونا مشيت، فبياخد الأتوبيس وبيروح آخر محطة واللي اتفقوا إنهم يتقابلوا فيها. وأول ما بينزل بيقعد في مطعم قصاد المحطة واللي بتكون دونا شغالة فيها، وطبعا كانت بتعيط من الفرحة لأنه قدر يعدي من ده كله ورجعوا يتجمعوا تاني. وهنا بينتهي الفيلم. ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة لو لسه ما اشتركتش عشان تتابع فيديوهاتنا الجديدة. سلام.